واحد صاحبي كان تيقول لي ما تنديرش، من بعد اش لقينا تيدير؟ تيتلاقى مع الدراري تيقول لهم واش يا خرا، شنو هذا؟ اي واحد ما تيديرش راه هذا هو بالرجل. شوف دابا حنايا انا خويا الصغير في عمره 11 عام وتيكفت، كنا عصلتو وتمرت، اللهم يكفت ولا يطلع زاد. انا حصلتي. عصلتو تحت المانطا. والله اش داير؟ جلست تفتاو معاك الراجل، بالعكس انا عجبني الحال باش لقيتو تيدير هكاك. ويطلع راجل اخويا، اللهم يطلع راجل ولا يطلع ليا مثلي. صراحه. عاد واحد الريح ولات كضرب هاد الايام صعيبه. ريح مقعده. بالرجل اللي عنده شي خويا يطلعوا راجل، فهمتيني؟ ويتقدر شي صويب بينا شي كذا، فهمتيني؟ جيب لي شي صاحبي وانا مقبحه يقول لي هاك عيش. اسمع اسمع، هادشي راه ماشي كتقول لهم شي حاجة جاية من ما كايناش، هادشي راه كاين، فهمتي؟ الرجل هادشي كاين، هادشي كاين والله. حتى كلشي تيجري معاك حاجة صاحبي، كلشي تيجري. انا تشدنا الشهوه، انا تشدنا الشهوه، شي ما تشدكش. انا خويا ما نكذب عليك، اللهم ندير الستفت ولا نمشي ندير الفساد ولا نمشي للفساد بالرجوله. لا حول ولا قوة إلا بالله.